على بركة الله. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وبالنسبه للوصفه ديال اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد الفقاس اكسبريس اللي كنسميه انا، اللي كيتصايب دغيا دغيا غير في 20 دقيقه. والكل هذا لي غوتي ديالكم، ولا الا بغيتوا تشربوا اتاي ولا قهوه، ولا جاتكم شي شهوه ديال شي حاجه حلوه، المهم راه كيوجد دغيا دغيا. المهم غادي ندوزو المكونات. غادي نحتاجو نص كاس ديال الزنجلان كما كتشوفوا معايا. غادي نحتاجو نص كاس ديال الزيت. غادي نحتاجو نص كاس ديال سكر سنيده. غادي نحتاجو الجوج ديال البيضات. غادي نحتاجو نص ديال ساشي ديال الخميره الكيماويه. غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال النافع. غادي نحتاجو المعلقه صغيره ديال القرفه، قبصه ديال الملحه كما كتشوفوا. غادي نحتاجو لهنايا خديت المهم خديت شويه ديال الكاوكاو وشويه ديال اللوز وهرمشتهم، اللي عندي متوفر في الدار اللي عندكم المهم ديروه. انا عندي متوفر مقلي درتو ماشي مشكل. وغادي نحتاجو الطحين على حسب الخليط، واللي عنده شويه ديال المزهر يدير نص كاس حتى ديال المزهر. انا ما عنديش ما متوفرش، دونك يمكن لكم ديروه الا بغيتو. دونك غادي نعاود معكم المقادير. نص كاس ديال الزنجلان، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر سنيده، جوج بيضات، نص ساشي ديال الخميره الكيماويه، قبصه ديال الملحه. غادي نحتاجو الكاوكاو واللوز مهرمشي. غادي نحتاجو معلقه ديال النافع ومعلقه صغيره ديال القرفه والطحين. هانتوما غادي تشوفوا على حسب الخليط. المهم غادي نعطيكم العبار من بعد ديال الكيسان اللي غادي ياخذ ليه هذا الخليط هذا. وكما قلت لكم دائما كيبقى الدقيق على حسب واش تيشرب ولا ما تيشربش. المهم راكم عارفين شنو كاينه الحدقات. المهم غادي ندوزو نخلطوا هاد المكونات هادو، وانتم غادي تشوفوا واحد الطريقه سهله ديال الفقاس. ما غاديش يبقى يعذبكم بهاد الطريقه هادي، وغتنوضوا غير هكا اونطخ كما كيقولوا اونطخ غوبا، ما بين الغدا والعشاء تصوبوه هكا الكوتي ولا شي حاجه. راه دغيا كيتصايب دغيا في ساعه. غادي نعطيكم المهم الطريقه وغادي نخلطوا ان شاء الله. وهانتوما معايا صافي غادي ناخذ البيض ديالي. المهم هانتوما البيضه الاولى ديالي، البيضه الثانيه ديالي. غادي نزيد ليها قبيصه ديال الملحه، واحد شويه صافي. غادي ناخذ الزويته ديالي، غادي ناخذ سنيده ديالي حتى هي صافي. وغادي ناخذ الجنجلان ديالي حتى هو بيان سور صافي. وغادي نخلط الكل. راه سهل ماهل. غادي نزيد ليه بيان سور النافع كما كتشوفوا، ديك المعلقه كبيره ديال النافع. وغادي نزيد ليه المعلقه الصغيره ديال القرفه باش كيجي داك الفقاس ديالنا منسم وزويون صافي. هانتوما كما كتشوفوا معايا غادي نخلط الكل حتى يتجانس مع بعضياته مزيان صافي. وغادي نبدا نزيد ليه الطحين، ومن بعد غادي نزيد ليه داك المهم هذا الكاوكاو واللوز ديالي. سمحوا لي لما كنلقاش الكلمات، راه بعض الخطرات راه صعيب مع العربيه والفرنسي والانجلي. الواحد راه هذا كتخلط عليه اللغات. المهم هانتوما ها هو دابا صافي راه خلطته. دونك غادي نزيد ليه غير الطحين والخماره ديال الكاطي صافي. والطحين كما قلت لكم هنا غادي نعبرو ونشوف شحال غادي يعطي في هذا الخليط هذا. نورمالمون انا كندير غير عيني ميزاني حتى كيتجمع الخليط. المهم هانتوما معايا باش نقول لكم شحال خدا ليا من كاس ديال الطحين. فوالا غادي نزيد سميتو ديالي ها هو كما كتشوفوا. راه درت له حتى شويه ديال طحنته شويه مزيان باش يجي مع ديك العجينه بحال لافارين حتى هو مخلط. كيعجبني انا داك لوغو ديال اللوز وديال الكاوكاو بحال فرينه. المهم هانتوما هنخلط دابا كلشي كما كتشوفوا معايا
صافي غادي نزيد ليه الطحين ديالي. ها نتوما شوفوا القوام ديالها. صافي ها نتوما. صافي غادي نبدا نزيد الطحين ديالي بشويه بشويه. المهم غنزيد هاد نصيص هذا تقريبا. هنايا خديت 2 ديال الكيسان، غادي نشوف واش غادي يهزهم ليا كامل ولا لا. صافي من بعد غادي نكمل غير بيدي العجينه. راكم عارفين هادشي خاصو يتعجن باليد. المهم هانتوما انا خلطت دابا هاد الشويه هذا، غنجمع هاد الجنيبات. صافي غادي نعاود نزيد ليه حتى نشوف. المهم كما قلت لكم هادو راهم 2 ديال الكيسان. فوالا غادي نزيد ديك نص خماره. ما نديروش خماره كامله، غادي يجي بزاف هذا وغادي يبدا يتهرس لكم. دونك غير نص خماره ديال الكاطو صافي راها كافيه. صافي ها هو نصيص درتو دابا. صافي غادي نخلط بيديا احسن. احسن ما كاين هما اليدين البنات ياكم. حتى نتوما كيعجبكم تخلطوا بيديكم بحالي. اللي عنده العجانه يدير العجانه بيان سور، اللي ما عندوش العجانه صافي يخلط هكا غير بيديه. هانتوما راه مازال خاصو كما كتشوفوا طحين على طحين كيفرق البنات. دائما طحين على طحين وكيجي هاد الفقاص منسم ورائع وفريمون ما نقول لكمش. كيعاون والسهل دغيا دغيا كيوجد. هانتوما غادي نعطيكم الطريقه. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه، غير جلسوا معايا حتى نوريكم الطريقه. دونك غادي نزيد ليه، مازال خاصو يزيد. كنحس به كما كتشوفوا معايا، كنحس به هانتوما راه مازال ما تجمعش. دونك خاصو مازال نزيد ليه الطحين. وكما كتشوفوا معايا هانتوما من بعد ما شكلت صافي جمعت العجينه ديالي كما كتشوفوها القوام ديالها. دونك خديت هاد بحال ان بودان كما كتشوفوا هكا، قديتو غير بيدي. والطحين نورمالمون راه خدا لي 2 ديال الكيسان. صافي غادي نقسمو على 4 ديال هذا، على 4 ديال سميتهم متساويين كما كتشوفوا هانتوما. صافي وغادي نبدا نشكلهم على شكل حرابل كما كتشوفوا معايا. غادي ندير غير حرابل رقاقين البنات. غادي نقول لكم هذه هي النصيحه. دونك ما تحاولوش ما كان انكم تغلظوا داك الحرابل ديالكم، ما كيجيوش نورمالمون كيبدا تيتهرس لكم الفقاص. دونك هانتوما غادي نديرهم غير هكا حريبلات وخلاص. مع هذيك الخميره راه صافي فاش غادي تجيو وتبداو تقطعوا هنايا كما غتشوفوا غادي يجي هكا، غادي يجي واعر البنات. المهم هادو هما الحريبلات ديالي ديال الفقاص. دونك غادي نخليها هكا هانتوما صافي. وغادي نطابوطي عليه هكا شويه. ها الاول ديالي، الثاني غادي نشدو نقادو نجمعو مع هذاك شويه النافع اللي كيطيح. راكم عارفين العجينه ديال الفقاص. المهم تيخرج لكم واحد الكميه كوميم اللي تكفيكم لواحد 2 ولا 3 ديال الخطرات ديال الكوتي مع العائله ديالكم. هانتوما صافي غادي نحاول ما امكن انني نقاد الحريبلات ديالي. هانتوما انا ما كنغلطوش. فوالا صافي انا كنجمع هادي دابا شتو. صافي غادي نحط هاد الحربول ديالي الثاني حتى هو. صافي غادي ناخذ هاد الجزء الثالث. صافي غادي نبدا نطلقو هكا بيدي. فوالا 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 هانتوما. المهم راه كيبدا يدير شويه مع داك اللوز والكركاع اللي فيه كيخليه يقطع شويه، ولكن ماشي مشكل. هانتوما ها الحربول الثالث. صافي غادي نقاد حتى هذا ديالي
وغادي نديرها في الصينيه. غادي نديرو في الصينيه كما كتشوفوا راه ما تيخرجش نورمالمون، راه دغيا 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 فريمون، حتى ما بين حتى تكونوا كاع كتنصبوا الغدا وتصايبوه ماشي مشكل، ما كيشدش الوقت كاع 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 كاع، بحال غتصوبوا شي كيكه ولا شي حاجه غير بالمقادير اللي عندكم في الدار صافي. ها نتوما هذا انا كنديرو كيعجب راجلي بزاف لحقاش من السم فيه النافع وفيه القريفه، وحتى فاش كيكون حتى سميتو الماء الزهر حتى هو كيجي واعر وكثر هكا. الواحد دابا الا كان صايم ولا شي حاجه صافي. ها نتوما غادي نديرهم دابا، غادي نحطهم في الصينيه ديالي وغادي ندخلهم الفران. غادي يطيب، غادي نخليه يطيب واحد شويه صافي، وغادي نخرجو نقطعو. هذه هي الطريقه اللي معتمده عندي، ما كنخليش حتى ندير له زيت فازق ونخليه حتى كينشف شويه زعما حتى هذا باش ما يتقطعش. ها نتوما غادي تشوفوا تيتقطع كيجي واعر غير بهذه الطريقه اللي غادي نعطيكم. دونك غادي ندخلوه الفران، غادي نطيبوه، غادي نخرجو، غادي نقطعو ونعاود نديروه في الفران باش يطيب الطيبه الاخرى. كما كتشوفوا غادي حطيت الفقاس ديالي المهم في الصينيه، غادي نديروا ليه واحد المسافه. هذه نصيحه لكم البنات، غنديروا ليه واحد المسافه لحقاش هو من حيث التنفخ المهم يلقى غير المسافه ما بين وحده ووحده صافي هكا المهم. وها نتوما هذا هو الشكل ديالو. غادي ندخلو دابا الفران المهم على درجه حراره ضروري تكون 180 درجه دائما صافي، ونخليوه حتى كيتنفخ تيطيب صافي تنخرجوه. حاجه اخرى ما درتليش حتى لا بيض لا حتى شي حاجه، ما دهنتوش كما كتشوفوا معايا. ها نتوما المهم ما غاديش ندهنو، غادي نديرو سامبل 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 عادي بلا دهين بلا حتى حاجه، وغادي يجي رائع كما كتشوفوا معايا. ها نتوما انا خرجت الفقاس ديالي، ها هو راه ما درتلوش البيض كما شفتوا. ها نتوما درتو عادي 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 بلا بيض بلا والو. وهذا التحتاني ديالو ها هو هكا كيكون. ها نتوما غادي نعاود نقلبها، ها هي كما كتشوفوا معايا. انا راه بديت تنقطعو هنايا. ها نتوما راه ميني فقاس اكسبريس كيجي واعر وزوين. وغادي نكمل لكم هذا، غنوريكم كيفاش ديروا تقطعوه باش ما يتهرش. كما شفتوا معايا انا خرجته دابا هذا عادي، ما درت ليه لا زيف اوميد لا حتى شي حاجه فوقو ونخليه شويه. دونك قطعته ديريكت. ها نتوما راه مازال سخون، غادي نقطعو دابا. وها نتوما معايا صافي كما كتشوفوا معايا خديت واحد الموس حاد جدا وخديت هذه القطعه ديالي صافي. وغادي نحط المهم الفقاس ديالي كما كتشوفوا معايا راه بلا بيض. غادي نبرك عليه هكا، غادي نذبح شويه ونبرك هبطه وحده فوالا كما كتشوفوا. ها نتوما باش ما يتهرش صافي. وغادي نحطو في هذيك الصينيه نفس الصينيه لا ميم شوز غادي نديرها ماشي مشكل الا تفرتت. ها نتوما وغادي نقطع قطعه وحده عاوتاني. غادي ندير لا ميم شوز صافي. كنعوج الموس ديالي كما كتشوفوا معايا. ها نتوما كيجي واحد ميني فقاس رائع جدا. ها نتوما غادي تشدوا سكين حاد صافي. وها نتوما دغيا دغيا. ها نتوما معايا، ها نتوما شوفوا شفتوا كي كيجي غزال وسريع وكيحمر الوجه صافي. بغيتو تزيدوا تكبروه غادي تعوجوا السكين مزيان. ها نتوما نوريكم دابا مع الشعاع ديال الشمس. ها نتوما شفتوا صافي. وكنبدا كنحط بشويه بشويه دوك الميني فقاس ديالي اكسبريس في هذا في الصينيه ديالي. غادي نبدا نكمل عليه هكا بشويه بشويه فوالا. هانتوما شوفوا ها هي الثالثه عاوتاني صافي. وغادي نكمل على هذا المنوال حتى نكمل دوك الحرابل ديالي كاملين اللي درت.
غاديش نضيعها، غادي نخليها كنحتاجها. المهم غادي نديرها حتى هي بحال اون شابلور، وغادي نطحنها. وكيدير فيها بزاف ديال الحوايج، يمكن لينا نزيدوا عليها واحد شويه ديال الكركاع، واحد شويه ديال التمر، ونديروها كويرات وناكلوها هكا في الصباح. ما كتضيعش حتى حاجه، ما كنضيعوها ان شاء الله. الحدقات دائما تيخليو هذا الحاجه النعمه ديال سيدي ربي ما كتضيعش. المهم غادي نكمل معكم هذاك الحربول الثاني. هانتوما غادي نحيد هاد الفريتات هادو، غادي نجمعهم باش نديرهم ابار، وغادي نكمل الحربول الثاني ديالي. وانتم كما كتشوفوا معايا هل البلاطو اللي خرج لينا دوك 4 ديال الحريبلات. المهم واحد الكميه زوينه واللي تحمر لكم الوجه وتعمروا بها واحد الطبيصيل رائع لضيافه الغفله ولا هكا غير ليكم والعائله ديالكم. خرج لي المهم هاد الكميه هادي وهاد الكميه هادي. هانتوما كما كتشوفوا ها هو الميني فقاس اكسبريس. غادي نديروه في الفران ديالي دابا باش يطيب مزيان. كما شفتوا راه ما درتليش البيض من الفوق، غنعاودها مره اخرى. وسمحوا لي عاودتها بزاف ديال الخطرات. اللي ما كيطوليغيش البيض ما يديروش، ماشي المهم البيض والفرشيطه راه غير الديكوراسيون وصافي. المهم هذا هو كما كتشوفوا معايا البلاطو ديالي. هانتوما غادي ندخلو دابا، هانتوما غادي ندخلو دابا ان شاء الله الفران صافي حتى كيتحمر مزيان، كيدير داك اللون الذهبي ديالو صافي. غادي نخرجو ان شاء الله. وهانتوما معايا كتشوفوا معنا ها الميني فقاس اكسبريس ديالنا. ها نتوما غادي نوريكم، جا رائع البنات وجا غزال وراه خرج لي كميه كبيره نورمالمون. ها نتوما غادي نوريكم من اللور ومن القدام. ها نتوما شوفوا معايا جا رائع وغزال. وان شاء الله نتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وراه كيجي ساهل واقتصادي، وكما كتشوفوا معايا ديروه دغيا دغيا راه كيوجد، ما تعكزوش، راه دغيا وبصحتكم وراحتكم. وان شاء الله حتى ندوزو الفيديو قادم ان شاء الله. وديروا لي الوصفات اللي بغيتوني نبارطاجي معكم ان شاء الله. وهانتوما هذا هو الفقاس ديالنا، الميني فقاس اكسبريس كما سميناه، بالمقادير اللي عطيتكم وبصحتكم وراحتكم.